عليكم ورحمة الله. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال خوتي وخواتاتي. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله يعجبكم يا ربي. وشوفوا راه المساج كما شفتوا معايا في البداية ديال الفيديو درته البارح وتا دابا باقا حاسه نفس الاحساس، صراحة نفس الاحساس اللي حسيت به البارح حتى دابا، والكتاف واليدين. المهم هي دارت ليا ال gommage لوجهي، ماساج، هي كدير ماساج ومنها كدير لكم gommage للوجه. ومن بعد ملي كانت دايرة ليا ماسك الوجه درت ليا الكتاف، دريعه من هنايا، يديا. صراحة واحد الاحساس غزال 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 بزاف. كتحسي بوجهك واخا حنا باقي صغار ما شرفناش ولكن كتحسي بواحد الراحة زوينة. وغنعاود نمشي عندها ضروري، يعني بالاخص قلت غندير عندها على ظهري، ولكن نشوف بعد الطبيب شنو غادي يقول لي ومن بعد ديك الساعة غنمشي عندها. اما بالنسبة للوجه ديالي اليدين الكتاف غنعاودها، والثمن ديالها صراحة رخيصة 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 بزاف مقارنة مع الصالون. حتى هي عندها كما شفتوا في الفيديو راه عندها مقاده موسيقى هادئة تغطيك مينطه، عرفتي، وداكشي عندها صراحة واعر، عندها داكشي زوين بزاف. فاللي تبغي بالنسبة للناس اللي كيسكنوا فيرونا، فاللي تبغي هي كدير في الدار ديالها داكشي، علاش هي مرخصة، يعني مرخصة الثمن ديالها. فاللي تبغي تخليها ليا غير في التعليق ونخليها لها النمرة ديالها. بالنسبة للناس اللي كتكون في فيرونا واخا معاملاتها واعرة بزاف. انا صراحة ما يلا كي اكتشفتها، والولد ديالها كيدرب مع ولدي في كره، وكنا هكايا كانت عندنا واحد المهم واحد النهار ديال العشاء وكنا كنتعشاو وبقاو كيهضروا. المهم طليانيات ديالتهم بقاو كيهضروا على هذا الموضوع هكا. انا كنتصنت في الاخر وانا نقول لها بلاتي واش نتيا كديري المساج وكديرها؟ قالت لي كنديرها. قلت لها عطيني، هي مديره واحد ليستا ومديره فيها كل حاجة والثمن ديالها 25 35 20، يعني كما قلت لكم دابا الثمن ديالها صراحة مناسب وزوين بزاف، وما شاء الله التعامل ديالها اللي يديها وغزالين بزاف. قلت لها اجي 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 عليك كنقلب، اجي انا راه كديريه يا اما 45 يا اما 40، كاين اللي كتوصل معاه حتى ل 100 اورو، يعني كيكون غالي بزاف. وهي تبارك الله عندها برودويات واعرين، عندها حاجة اللي زويونه، وكما قلت كلشي يعني اللي مشى عندها غادي يعجبو الحال ويعاود يمشي عندها وحده اخرى مرة اخرى. يعني صافي شديت من عندها rendez-vous، والله العظيم شديت من عندها rendez-vous، عطاتني l'adresse ديال الدار. صافي مشيت عندها، دوزت عندها داك العشية ديالتي، ارتاحيت وجيت. عرفتي ملي جيت للدار واحد الراحة واخا تسمعي الغوات ديال الدراري، واخا تسمعي لي تبقاي متكيه بحال هكا كتصمتي غير كتصمتي غير دماغكم. العموم كما قلت المرة الاولى اللي تبغي نخلي لها الرقم ديال التليفون ديالها وتجي عندها 100,000 مرحبا. المهم ملي تمشي عندها تقول لها راني جيت من عند فاطمة، ما تقولش نوره تقول فاطمة، هاد القناة نوره وانا هي فاطمة فهمت. المهم اليوم كنت غنشارك معكم حوايج اللي جاوني من شين. هادو حتى هما جاوني البارح في الصباح وخليتهم، قلت نشاركهم معكم باش حتى لا عجباتكم شي حاجة تكونوا عليها واحد يعني تاخذوا كونوا واخدين عليها واحد الفكرة. فانا حليتها والله العظيم ما قلبتها، غير حليتها بحال قلت زكا خلي حتى نشاركها معكم ونقول لكم الراي ديالي وتشوفوا عانيت. المهم اكثرية هنايا الحويجات كاينين ديال وليداتي. انا صراحة راه ما كنبغيش ندوموندي الحوايج ديال الدراري الصغار من تمايا، ولكن مع دابا سبحان الله العظيم هذا الجيل في المدرسة غير واحد ولا جوج يدومونديو من شين كيولي كلشي باغي يدوموندي. وكاينين شي حوايج بعدا واحد السروال غنوريه لكم انا بعدا عيط ما نقلب عليه هنايا ما لقيتوش، يمكن سالا، المهم ما تصادفش معاه وبغاه ولدي فلقاه هنايا قال لي والو غناخذو. قلت لهم دبروا راسكم، جاوكم ما جاوكمش نتوما تحملوا المسؤولية، ما تقولوش مرة اخرى بغينا. وحتى الاثمنه صراحة رخاص، وملي كتدومونديو كيعطوكم هذيك 20% 15، المهم كل واحد وشحال كيفاش نقص، ولكن مثلا 10 اورو راه غتنقص لك منها هادي صراحة زوينة داكشي بزاف. فانا غنشوف وخديت شي حاجة حتى البيت ديالي، غنشوف هادشي كيفاش. واش كما شفتوا في التصويره ولا ما شفتوش. الصراحة النهار كن commander من عندهم انا ما عمر شي حاجة ما جاتني خايبه، كلشي كيجيني زوين، كلشي كنكون يعني عاجبني غزال وداكشي. فهنا كما قلت غنحلو هذه ونشوفوا شنو فيها. انا عارفه شنو فيها ولكن نتوما خصكم تشوفوا شنو فيها. ندور الكاميرا، المهم حطيتها في بلاصة، نتمنى بانه يكون الفيديو واضح مزيان. اول حاجة المهم انايا خديت ليا غير pièce وحده، انا خديت ليا غير pièce وحده ديال اللبس. ماما يلاه راه حاطين ليا الفوق. خديت واحد القبيه بوني بنانه، انا كيعجبوني القبيات. بسم الله. اول مرة نزعم بعدا على هاد اللوان بحال هكا، بحال هاد الشكل، وباين لي انا هادشي غنزعم كاع اللوان اللي فيه. شوية زوينة، الثوب ديالها رطاب، هادي ديال ايامات الربيع وتا الصيف، ولكن ما يكونش حاسخون بزاف. يلا كتدخل يعني ايامات الربيع. شفتوا ال design هكا فيها القب، ايوا الجيوبه ما فيهاش، الجيوبه هادي ما فيهاش، وجهي هكايا طويلة. هادي غنلبسها ليكم، هادي غنلبسها ونكمل بها الفيديو. المهم بلاتي نلبسها ونرجع لكم. شوفوا ليا، شوفوا غنبدل البلاصة دي. شوفوا واش ليا زويونه وبارده مازال، حنايا عندنا اصلا البرد. سهلة ديما كنقول للبنات خذوا الميزوره ديالتكم، خذوا الميزوره ديالتكم juste à part على الكساوي اللي كيكونوا طوال ولا هذا، تما فين تقدروا تزيدوا واحد الرقم صغير. ولكن بحال هاد القبيات شوف ليا انا نهبط الكاميرا، شوف بعدا تاني طويلة، بلاتي نهبط هاد الكاميرا. شوفوا تالي طويلة طويلة، شفتوا شحال طويلة غزاله. هاد الكمام ديالها اللي كيكونوا شوية عراض، ماشي بزاف ولكن زوينة صراحة، عجباتني هاد الشكل. انا ما عمرني ما لبستها، زوينة حتى الثوب ديالها رطب وزوين. فين هو هادي؟ تاهي راه واحد الثمن خيالي وبالاخص ملي كينقصوا لكم راه كتولي غير بلاش، يعني زوينة بزاف حتى الخياطة. وحنا عارفين ياس اسلو صراحة الحوايج ديال شين كما قلت انا ما عمرني ما commandé حاليا من عندهم ولقيت شي حاجة ما عجباتنيش. كاع اللي كن commander كنلقاه زوين ما فيه حتى شي حاجة، غزال صراحة بحال كتشريه من المحلات. مسالينا هذه غنبقى لابساها كما قلت، ولكن فاطمة ودقفاط، فاطمة مقفط على الله. روسي فاش كيعطيوها، فاش كتعطيوها لكم كيعطيكم هاد الورقة بانكم راك خديتو الحاجة. باش غنبدا نبداو بهاد القبيه ديال السي زياد. طبيعة الحال خصهم يتسرحوا واحد شوية. زويونه، شوفوا ليا ديال الخياطة كيكون زويون فيها ال design هكا. المهم راك عارفين الدراري الصغار هادشي اللي كيبغيو. زوينة صراحة، اللون ديالها ما باينش بزاف ولكن اللون ديالها حلو زوين. شوفوا هاد وسخونه بركة ديال هاد الايامات. هادي خداها السي زياد. المهم نمشيو نبقاو مع زياد. وهادو ليا، هذا ليا، هذا وليا، هذا ليا. وهذا هو السروال اللي ناض عليه هاد البلبره كاملة. صراحة عجبتني هادي، زوينة واسعة. المهم اللي في القياس ديالي انايا راه كناخذ XL واحد، نتمنى نعقب L باقا ما عقبتش ليها، ولكن حاليا كنلبس ال XL واحد. يعني كتكون كاين اللي كيكون XL صفر ولا جوج ولا ثلاثة ولا واحد. المهم انايا كناخذ الواحد. القياس للناس اللي قياسهم بحالي انايا، قياسهم اللي بحالي انايا. شوفوا هاد السريويل باقي ما شافش هو هاد الحوايج، باقي ما شافهمش، قلت لي باقي ما جاوش. نرفم نشوف هاد 11 12 يا زياد وما يجيش قدك. عرفتو كنت خديت لي ديك خاطره قبيلة كما شفتوا معايا في واحد الفيديو، دابا نحط لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. وعلى المهم هاد الحوايج كاملين نخلي لكم الرابط ديالهم في صندوق الوصف، اللي ما تعرفش صندوق الوصف تكليكي على العنوان وغادي يخرج لك كاع كلشي. كنت خديت ليه و demanda على قبيه جاتو هي هذيك، و demanda على واحد الجاكيطه زويونه ولكن جاتو الحد في القد، ويمكن هاد السروال هو الحد في القد. القبيه اللي كبيرة جاية مهلهله مهلهله، شكون هو؟ المهم هذا هو السروال، في واحد الريحة فشي شكل. كيكون هنايا الجيب، الجويب ديالو، المهم ال qualité ديالو زوينة، ال qualité ديالو زوينة. كيجي فيه هاد الخيوطه باينين وداك الشيء، ما شفتوا هذا ما كاينش اللي ما لبسوش في الطاليان كاع، ما لا بنات ولا ولاد. ما عرفتش اختي هادشي هاد العجب المتعجب باش عجبهم فيه ما نعرف. المهم حتى يجي من المدرسة ان شاء الله ويقيسهم ويشوف. نتمنى صراحة ما عمرني ما جربت بان نرد لهم الحاجة، واخا هما كيقول لك الا ما جاتكش ولا شي حاجة رديها لينا في البوسطه، ولكن صراحة ما عمرني ما رديت لهم، عمرني ما قلت لهم الحاجة. ونمشيو لسي وليد، هادو خداهم وليد. نكملو زياد، نكملو زياد. هادي هي خداها زياد، ها هي قبيه نيت، لا ماليه ماليه قبيه. اويلي اويلي، هذه هي اللي عزلتها لي انايا، ماشي الاخر كله عزلو، هذه عزلتها لي انا قلت لي زوينة. هذه ماشي ديال هاد الوقيته، الثوب ديالها رطب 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 رطب. لا هذه ما فيهاش شي ريحه، السروال اللي فيه ريحه بشي شكل. هذه شوفوا لي فيها النص في الكحل والنص في الابيض، غزاله. هذه ديال ايامات الربيع، ربيع يعني ما كاينش البرد كاع، ما كاينش البرد، زويونه. هذه عجبتني حيت انا اللي عزلتها. شوف راه مرة وكنرد بالي التليفون يدير ليا بحال ديك الخطرة، بقى فيا داكشي اللي كنت وجدت لعيد ميلاد ديال انوسه وحتى حاجة ما لقيتها، بقى فيا الحال. هنا القبيه ديال سي وليد بحال هذه، يعني الثوب ديالها بحال غير هو هي الشكل. هذه عزلها بوحدو، وانا كيعجبني هذا اللون، كيحمقني هذا اللون زوين. شوفوا واش ليا ندير فيها بلاكه بعدا، شي الاخر كاع ما كيكونوا فيه البلايك. في هاد design بحال هكا من الظهر، المهم زوينة، شفتوا زوينة، انا عجبتني غزال. وخدا السروال هو نفس اللون، غير هو ال style ديالو تقريبا بحال السروال ديال زياد. هو جي هنايا بهاد لاستيك هكا، الا بغى يكرزو ولا شي حاجة بغى يخليه واسع. انا كما قلت لكم انا هاد الحوايج ديال هاد الجيل راه لا اله الا الله، داكشي في شكل. وغنجيو ليا انايا اول مرة غن demander من عندهم les ors ديال ناموسي. اول مرة غن demander، لقيت ناس بزاف بانها ما كتشكر فيهم، قلت علاش لا هاد الخطرة غنجربوها. انا صراحة ديما كنحطهم فاش كنبغي ناخذ شي حاجة، ديما كنحطهم في الكاريلو، يعني في الكاري ديك السليله ديال التقضيه. ولكن كنجي حتى الاخر كنقول لا عاد كيكونوا خايبين ولا هادي بلاش. واحد الخطرة demandé، المهم خديت انايا جوج، غنحلهم وغنشوف وغنفرشهم حتى على الناموسيه وغنقول يعني تما فين غادي يبانوا، زيدوا يبانوا كثار هذيك الساعة. فانا غنشوف، نتمنى حتى الثمن ديالهم صراحة ومع داك التخفيض اللي كيديروا راه زوين بزاف، كتاخذوهم بلاش يعني الثمن ديالهم صراحة زوين. المهم خديت هذا في الابيض والذهبي، صراحة ما عمرني ما خديت بحال هذا اللون صراحة، الابيض ولكن بحال هكا في الذهبي. هادو جوج مخدات. جميل زوينين، مخاد كبار. زوينين الثوب ديالهم. المهم الا كنتو تبغوا ديروهم غير على الابيض بوحدو ولا هكايا الذهبي. شوفوا ليا صراحة انا زوينين عجبوني. شوف التليفون راه هكاك ما كيبينش داكشي مزيان، ولكن زوين فيه هكايا جوج مخدات. حاجة وحده يسحب ليا بانه فيه حتى اللي كيتغطى به الناموسيه عاد الغطا، الساعة لا فيه غير جوج المخاد وهاد ليزور اللي كيدار فوق الناموسيه، يعني ماشي اللي كتغطى به. شفتوا كبير. وهذايا اللي كي بلاتي فيه السلسلة هنايا اللي كتبغيو ديروا فيه واحد المينطه ولا couvre-lit ولا هذا، تخشيو هنايا يعطيكم داك ال volume اللي كيكون كبير. ولكن خاصني ناخذ ليه شي ليزار اللي كيتغطى به اللي كتنغلفوا به الناموسيه هو الاول، خاصني ناخذ ليه في الابيض ولا يسحب ليا بانه كاين، ولكن انا شفته في الصورة صراحة كاين، ما عرفتش ولا يمكن كانوا حاطينه غير في الصورة ولا ما نعرف، ما عرفت. المهم الثوب ديالو صراحة زوين ماشي ندمه فيه، بالنسبة للثمن ديالو صراحة يستاهل اكثر. زوين الثوب ديالو رطب صيفي ما غزال، حتى اللوين ديالو صراحة زوينين بزاف. المهم هذا غزال، هذا زوين عجبني. نمشيو للاخر. بالك يكون غير جوج مخاد ولا زار. روينه ولات من ورايا. تا هو يمكن تا هو، يعني كلهم خاصني نجري ليهم les زور اللي كيتغطاو. انا هذا الثوب ديالو ماشي بحال هذا، الثوب ديالو ماشي هذا رطب بزاف، هذا جي خشين واحد شوية. يلا شوفوا هذا جاني بحال واحد ليزور عندي، ولكن فيه جوج الوان، فيه هاد اللون وفيه المهم هاد الوان ملونينهم بالحمار بال rose وهكا، والجهة الاخرى عندي بحال هكا. دوك نوريه لكم. صراحة هذا ما جانيش شي اختلاف، ما اقتنعتش به بزاف، ولكن هما زبونين ماشي ما زبونينش، ولكن انا اللي زباليت يعني خديت هذا، نسيت الاخر اللي عندي والله العظيم عندي بحال هذا بحاله، غير هو في جهة بحال هكا والجهة الثانية فيها اللوان، كاين شي اختلاف. حتى هذا فيه السلسلة، تبغوا ديروا فيها قيم ولا شي حاجة. وخديتو كبير، انا كيعجبوني هكا les زور كيكونوا كبار كيدلو على ناموسيه كيعجبوني، انا بغيتو شي حاجة كتديري ما كيجيش لحد في القد. المهم هذا زوين ماشي بحال هذا صراحة، ماشي بحال هذا، هذا جاني ال qualité ديالو زايدة شوية، ماشي بحال هذا. غير هو اللون ديالو كما قلت عندي بحالو، ما كاين ماشي مشكل. ماشي مشكل، مرة اخرى خاصني نشوف. ها دوك التويشيات صغيورين دوك المهم خديناها. هادو كانوا خداوهم وليداتي سناسل، خداو بحال وليد وزياد. هادو ما كيديروا لا فيما لا والو، يعني ديريهم يومين ولا 3 ايام ولوحي ماشي راه كيصدي، ما كيعجبنيش بزاف فشي. وهنايا خديت واحد روبيني، سمعتي لي كيهضروا عليه بزاف، بحال عندي انايا روبيني ديال الكوزينة بعيد على lavabo، ديما كيدفق ليا الماء، ديما خصني ندير واحد هذا واحد زويه ولا شي حاجة. وهذا كيهضروا عليه بزاف، كيقول لك المهم على حسب الفيديو اللي شفت وهذا كيقول لك مزيان كيقرب شوية هذا. المهم انا غنركبو ونتمنى تا هو يجي. فهمت. المهم كيبقى يدور. خديتهم تاع مايا رخاصين بزاف هادو. هادي هكا في المطاط رطبه هي زوينة. هادو صراحة ما غنديرو ماني غير في الكوزينة، هادو ما حرام تمسحي فيهم، ما خليهم هكاك. واخا انا ما عنديش هاد الوان في الكوزينة، ولكن ماشي مشكل. شفتوا كيجيو هكا هاد الثلاثة، هادو تا هما يمكن باورو شي حاجة بحال هكا، وزوينين يعني فيطات كينشفوا هكا زوينين. كما قلت انايا هادو غنخليهم غير هكا، يعني ما كاينلاش نخسرهم. هذا ما كان، هادشي هو اللي خديت من شين. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. وشوفوا لي هاد القبيه اللي بغى يدوموندي عليها غير يدوموندي عليها على ضمانتي، ضمان الله سبحانه وتعالى. ولكن راها زوينة بزاف، زوينة خفيفة، غادا فيها مرتاحة. لا بالنسبة للناس اللي كدير الزيف يا ربي حتى انايا نديرو، ولا بالنسبة للناس اللي ما كديروش، يعني زوينة بزاف وطويلة كما قلت لكم هكا، جيه واسعة صراحة. المنظر ديالها زوين، وانا كما قلت المرة الاولى اول مرة غنلبس بحال هادشي، اول مرة غنلبسو فعجباتني. صراحة كلشي عجبني. الحويجات اللي خداو وليداتي ولا انا، ما عدا هذا ماشي ما عجبنيش، ولكن لقيت راسي بانني عندي بحالو، يعني ما كاينش اختلاف، ما كاينش اختلاف صراحة، عندي بحالو، عندي نفس الوريدات كلشي، فماشي مشكل. الا ما درناش هنا نديو معنا المغرب نديرو في الدويره تما. المهم يخدم في كل الحالات. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، الا عجبكم ما تنسوش ليا like ليه وال partage الا كان ممكن، هذا فضل وليس امر. وفيديو قادم ان شاء الله. bye bye، مع السلامة.